السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ياسين نجم. اليوم ان شاء الله في هاد la vidéo غنشرحوا قضية ديال les fonctions. كنت شرحت les procédures، يعني هاد la vidéo حاولت نقسمها على جوج، يعني انني درت les vidéos بجوج وقسمتهم باش هكا ما يكونش عليكم واحد ال surcharge وباش ما يتبلوكاش اي واحد، يعني باش تقسم les vidéos كل وحده كل cours نعطيه الحق الدور الحق ديالو ou bien نعطيه المدة ديالو. donc يعني في les vidéos اللي فاتت اللي هي شرحتها غير دابا هي اللي كاينه في اليوتيوب، donc شرحت فيها les procédures. donc في هاد la vidéo ان شاء الله نشرحوا les fonctions. Les fonctions و les procédures ما كاينش فرق بيناتهم، يعني هما عندهم واحد الدور كبير. يعني لو وليتي شديتي les fonctions و les procédures مزيان ما عمرو يكون عندك شي مشكل. donc شرحتهم، هضرت على l'algorithme راه كاين في ال description، يعني اي حاجة كنهضر عليها راه كاينه في ال description ديال هاد la vidéo، كاينين les boucles، اي حاجة كاينه في ال chaîne. المهم نتمنى تستافدوا. donc هذا هو ال programme اللي درناه في la vidéo اللي فات. donc غنمسح هذا الشيء، ما عندي ما ندير به، غنمسح هذا الشيء، نسطع la Colab ديالي، غنخليها الماي اللي كنخدم فيها. donc دابا غنديروا واحد l'exercice اللي كافيشي ليا la somme ديالاش ديال deux nombres. غنجي غندير مثلا int a و b par exemple printf veuillez taper la valeur de a deux points ou bien veuillez taper نديرو مثلا واحد tiret donner un nombre، عطيني nombre، نجي نقول ليه point virgule scanf modulo d l'opérateur d'adressage ونديرو ليه a l'adresse de a. donc غنجي غنكوبي هاد les deux lignes وغنجي وغندير deux وندير هنا b. donc وغنجي نقول له printf ou bien نجي ندير نديكلاري واحد la somme هنايا somme، ونجي ندير ليها somme égale a plus b. donc وندير printf la somme est deux points modulo d antislash n وندير virgule وندير a plus b ou bien somme، انا حيت عطيتها ال somme. donc هذا كنظن بلي انكم فاهمينه، يعني ما كاينش شي حاجة pardon، يعني ما كاينش شي حاجة اللي صعيبة في هذا ال programme اللي هو simple basique. pardon سمعوا لنا شوية هذا هو المغرب. المهم قلنا باللي ال programme اللي هو simple، يعني ما فيهش شي حاجة صعيبة. donc غندير واحد compile and error ونقول ليه 2 5 يعطيني 2 زائد 5 اللي هي 7. donc هذا شي واحد programme اللي simple. donc انت تصاوب واحد ال programme اللي هو كبير، و à chaque fois كتبغي دير la somme ديال des nombres، كدير واحد جوج ديال les nombres ديما لاصقين فيك، كتبغي دير لهم la somme ضروري. يعني غادي كتخدم في ال bloc ديالك خدام كتافيشاك عاوتاني كتبغي دير la somme، donc كتبقى خدام عاوتاني كتبغي دير la somme. donc à chaque fois خصك تبقى تعاود ديك a زائد b وتافيشي la somme. donc خصنا نديرو des واحد ال fonction اللي مكلفة لنا غير ب la somme، بحال calculatrice راه فيها واحد ال fonction مكلفة ب la somme، تدير ليها غير la somme، يعني la somme ديال واحد deux nombres، كتعطيها انت deux nombres وكتعيط على ال fonction كتجيب لك la somme، تجي بحال نشوفو في calculatrice نديرو produit la somme soustraction وغنديرو différence ou bien غنديرو la division pardon. donc à chaque fois خصك تبقى تعيط على les fonctions. donc نبداو دابا نديرو fonction. اول حاجة قلنا fonction كنديرو ال type ديال ال retour ديالها، ال type ديال ال retour ديالها يقدر يكون مختلف على type ديال les variables formelles. يعني نديرو حنا دابا ال simple باش ما نديروش باش ما شوية باش ما نتلفكمش. donc هاد ال fonction شنو غدير لنا؟ غدير لنا la somme. donc la somme ديال les deux entiers a زائد b. donc la somme شنو هي؟ تكون حتى هي de type entier. donc la fonction كتغوتورني ليا la somme، وهذاك la somme de type entier، alors la fonction de type entier. وكنسميو نسميو ال fonction ديالنا، قلنا اول caractère يكون majuscule من الاحسن، وتجي دير int a و int b. وقلت لكم بلي هاد int a وهاد int b راه ما عندهمش علاقة ب les variables locales اللي كاينين لداخل. تقدر دير هنا x وتقدر دير هنا y، حيت هاد les variables elle prend la valeur ديال هاد les variables locales اللي كاينين هنا. donc وغنجي نحل les accolades ديالي ونخدم. شنو غدير ليا هاد la fonction هادي؟ غتغوتورني ليا la somme. Donc غنقول ليه int ون déclarer واحد ال res اللي هي ال résultat. انا كنديرو ال res باش نولفو نخدمو بال res، حيت تلقاوها parfois بزاف ديال المرات في des exercices. Donc ال res هي ال résultat. شنو هي ال résultat؟ ال résultat هي x زائد y. درت ليا la somme، شنو غت retourner ليا؟ غت retourner ليا ديك ال res، ها هي ال res، point virgule. صافي، ونخرج. شو دابا شحال درت فيها ديال les lignes، ونخرج ونهبط لل main ديالي. Donner un nombre، donner un nombre. ونجي هنا نحيد هاد الشيء، نحيد هادي ونعيط على la fonction، نحيد هذا، نخليو هذاك ال somme، وهذاك ال somme هادي تجي ودير égal شنو؟ دير la fonction ديالك somme entre parenthèses وتعطيها comme paramètre a و b. هذا هو le passage par valeur. ان شاء الله في les pointeurs نشوفوا le passage par adresse. Donc ملي غيجي ال main ديالي غيدخل غيلقى int a b وهاد ال variable somme. Donc printf donner un nombre، غتعطيه a وتعطيه b. غيجي غيلقى هاديك la somme م stocké فيها ديك ال contenu ديال هاد ال fonction، وال fonction عطاها comme paramètre a و b. Donc لا طابيت a جوج راه تحط جوج هنا، طابيت b ثلاثة تحط ثلاثة هنا. Donc la somme غادا ب a و b. Donc غطلع لهنا int x y، هادي x هي a و y هي b. غتحطوا les valeurs، غيدخل غيلقى هاد ال res، غيدير لك ال res égal x plus y اللي هي جوج زائد ثلاثة مثلا، وغي retourner لك ال res. هاد ال res غيحطها لك هنا اللي هي هاد ال modulo d. غنجي ندير واحد compile and roll، غنديرو 5 و 11 هي 16. Donc انا درت fonction مكلفه ليا غير ب la somme، تدي لي ديما la somme. يعني هذا هو الدور ديال les fonctions، يعني ما فيهمش حاجه صعيبه، انك يمكن لك تحترم غير ال syntaxe والهدف ديالها. وقلنا ان ال fonction راه شرحت انا دابا مره مره كنبقى نعاود ديما l'algorithme، حيت l'algorithme وضحت فيه و détaillé ت فيه مزيان ودرت فيه cours، هذاك الشيء في ال diapo، يعني في واحد ال fichier PowerPoint، يعني فيه كلشي. Donc قلنا les fonctions كنعطيها des paramètres، هذوك les paramètres كدير عليه هذاك، كنعطيها des entrées، هذاك les entrées اللي هما des paramètres كدير عليهم واحد ال traitement، في la fin كتخرج ليا une seule sortie. يعني ما يمكنش ليا ال fonction ترد ليا اكثر من résultat وحده. يعني retour غتلقى بزاف المرات، يعني تقدر تلقاو في des exercices if، الا كان مثلا a اكبر من b retourner ليا a مثلا else. يعني كاين بزاف retour retour، ولكن راه ديما ترد لك حاجه وحده. راه impossible ان ال fonction ترد لك بزاف د الحوايج، يعني كتكون résultat وحده ou bien une seule sortie. Donc نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان la notion ديال les fonctions. المهم كاين كلشي في ال description، l'algorithme كاين ان شاء الله في ال description، اللي بغا كلشي كاين في ال description. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا. كان معكم ياسين نجم، سعيد جدا اني قمت بهذا الشرح. ما تنساوش انكم ديروا like وديروا واحد subscribe وتخليو لنا commentaire. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.